الله الرحمن الرحيم. نحن الآن معكم في مبادرة توزيع حوائج الشتاء على أطفال غزة النازحين في دير البلح المشردين والمحاصرين في هذه الأزمة وفي هذه الحرب الصعبة. قام أهلنا وأخواننا في باكستان وخصوصا شركة حسوة بارك الله فيها بالتبرع الكريم والفاضل لحوائج الشتاء تحت إشراف مؤسسة الصاف الخيرية، وذلك اليوم إن شاء الله 1/12/2024. جزاهم الله كل خير في كل من يساهم ويساعد في رسم الابتسامة والسعادة على وجوه الأطفال. شكرا لكم وجزاكم الله كل خير. ما اعرفش والله يا بابا. شكرا مؤسسة حسوة. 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 شكرا. شكرا مؤسسة حسوة. مبسوطين كتير. خدي ماما أمورة، خدي يا تاتا خدي. السلام عليكم. الله يعطي العافية وفادي. شكرا. بس بها. شكرا مؤسسة حسوة. مؤسسة حسوة. شكرا مؤسسة حسوة. حاجة لطيفة. عملوا باي. عملوا باي. عيني على رفيق يا عيني. شكرا. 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 ايوه عمل سند سنود. شكرا مؤسسة حسوة. شكرا مؤسسة حسوة. شكرا. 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 شكرا مؤسسة حسوة. شكرا مؤسسة حسوة. شكرا.
شكرا مؤسسة حسوة. شكرا مؤسسة حسوة. يسلموا ايديكم. أعملهم ضاي. شكرا مؤسسة حسوة. شكرا مؤسسة حسوة. كاملة.